بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. قلت حيلتي أنت وسيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وقد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. قلت حيلتي أدركني. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. قلت حيلتي أنت وسيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وقد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. قلت حيلتي أدركني. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. قلت حيلتي أنت وسيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وقد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. قلت حيلتي أدركني.